القيام باي شيء، والاعداد فهي ما زالت تتكاثر. يعني شوفوا هذا المشهد، الرملة ما بقاتش كتبان، الرملة والله ما بقى كيبان منها شي حاجه، خصوصا الجزء هذاك اللي كاين وراء الشباك. يعني هذا هو المشهد متابعينا الكرام. شوفوا على مشهد، وشوفوا شحال من واحد في الرملة، وشوفوا شحال من واحد في البحر، شوفوا شحال من واحد في البحر، وشوفوا شحال من واحد في الرملة. الرملة ما بقاتش كتبان. اذا عاجل من الفنيدق، مشهد سيهز المغاربه، والرمله ما بقاتش كتبان، كلشي كيطلع في البحر طمعا في الوصول لسبته المحتلة كيف كتتابعوا معنا. يعني شوفوا شحال من واحد الان باغي يدخل السبته السليبه وطامع انه يدخل، والمخاطرة صعيبة، خصوصا الناس اللي ما كتعرفش تعوم. كاين واحد المجموعة ديال الاشخاص اللي واصلين هنايا وما كيعرفوش يعوم، هذا هو اللي كيشكل عليهم خطر. نتمنوا ان شاء الله انه حتى واحد ما يغرق، لان العناصر ديال الوقاية المدنية فهما حاضرين، كاين les zodiacs ديالهم باش انهم يتدخلوا ويقدموا يد المساعدة. ها هي فين البحرية الميكانيكية، وهادو من الناس ديال القوات المساعدة وكذلك ديال الوقاية المدنية فهما حاضرين، والاعداد مازال كتوافد متابعينا الكرام. مشهد سيهز المغاربة كيف كتشاهدوا. شوفوا شحال من واحد ماجي، شوفوا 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 شوفوا، مسيره كبيرة جدا. شوفوا شحال من واحد متابعينا الكرام ماجي. شوفوا شنو واقع في الجهة الاخرى، شوفوا شنو واقع في الجهة الاخرى متابعينا الكرام، شوفوا شنو واقع في الجهة الاخرى. اظن بان الصورة ابلغ من التعبير. شوفوا شنو واقع، شوفوا شنو واقع، شوفوا شنو واقع، شوفوا شنو واقع، شوفوا شنو واقع. يعني مشهد سيهز المغاربة متابعينا الكرام. الرملة ما بقاتش كتبان، وشوفوا شحال من واحد كيتلاح في البحر، وشوفوا شحال من واحد باغي يوصل، طامع انه يوصل لسبته. وكاين واحد العدد كبير ديال الناس. شوفوا ها هما هذوما كلهم اللي كيبانوا فوق هذا الجدار هذايا الفاصل ما بين السبته السليبه، هذوما وصلوا. وشوفوا شحال من واحد كيعوم، شوفوا شحال من واحد كيقدف وسط البحر، شوفوا شحال من واحد كيقدف وسط البحر خوتي المغاربة. شوفوا شحال من واحد، شوفوا فين وصلوا، شوفوا فين وصلوا، شوفوا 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 فين وصلوا، شوفوا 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 شوفوا. اذا متابعينا الكرام لازلنا في هذا البث المباشر ومن قلب الحدث. الرملة ما بقاتش ديال الشباب اللي كيحاولوا انهم يوصلوا للسبته السليبه. البحر عامر بالناس كتعوم، والرمله ما بقاتش كتبان. يعني شوفوا الرملة يعني ما بقاش كيبان منها حتى حاجة، ها الرملة ما بقاش كيبان منها حتى حاجة. هاي.